अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का हमारा रुक़िया तमाम सरकश शयातीन की गिरफ्त के हवाले से है। इस रुक़िये से वो शयातीन जो हद से ज़्यादा सरकशी में आगे बढ़े हुए हैं और जिस्म में आकर ये बात कहते हैं जो चाहे कर लो मैं नहीं जाऊंगा, और अज़ियतों में मुब्तला करते हैं, खुसूसन टांगों में दर्द, कंधों में भारीपन और सर में दर्द जिन मरीज़ों के रहता है वो इस रुक़िये को ज़्यादा से ज़्यादा दिन में कई दफ़ा सुने। इंशाअल्लाह अल्लाह की तौफ़ीक से मुकम्मल तौर पर आफ़ियत होगी। आँखें बंद कर लें। जिसने भी इस रुक़िये को सुनना है तवज्जो के साथ और आँखें बंद करके बिस्मिल्लाह पढ़कर वो ये इस रुक़िये को सुनेंगे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्या अला सलाह, हय्या अला सलाह, हय्या अलल फलाह, हय्या अलल फलाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। ला इलाहा इल्लल्लाह। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। हय्या अला सलाह, हय्या अला सलाह,
حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أعيذكما بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وضرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ضرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر فتن الليل والنهار وشر كل طوارق الليل إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. أعيذكم بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وضرأ وبرأ ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ضرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها
ومن شر فتن الليل والنهار وشر كل طوارق الليل إلا طارقا يطوق بخير يا رحمن. أعيذكم بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ضرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، وشر كل طوارق الليل إلا طارقا يطوق بخير يا رحمن. أعيذك بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ضرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، وشر كل طوارق الليل إلا طارقا يطوق بخير يا رحمن. أعيذك بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ضرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، وشر كل طوارق الليل إلا طارقا يطوق بخير يا رحمن. أعوذ بكلمات الله التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبرأ وبرأ، ومن شر ما ينزل من السماء، ومن شر ما يعرج فيها، ومن شر ما ضرأ في الأرض، ومن شر ما يخرج منها، ومن شر فتن الليل والنهار، وشر كل طوارق الليل إلا طارقا يطوق بخير يا رحمن. بسم الله أمسينا وأصبحنا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع، وبعزة الله التي لا تنام ولا تضام، وبسلطان الله المليق نحتجب، وبأسمائه الحسنى كلها عائذا من شياطين الأباليس ومن شر كل معلن أو مصر، ومن شر ما يصرخ بالليل ويكمن بالنهار ويكمن بالليل، ومن شر ما خلق وبرأ وبرأ، ومن شر إبليس وجنوده، ومن شر كل شيء أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. أعيذكم من شر ما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى، ومن شر ما يبغي في الأرض، ومن شر كل جبار عنيد، ومن شر كل شيطان مريد، ومن شر كل شيطان مريد.
بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع، وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام، وبسلطان الله المنيع نهتجب، وبأسمائه الحسنى كلها عائذا من شياطين الأباليسة ومن شر كل معلن أو مصر، ومن شر ما يصرح بالليل ويكمن بالنهار، ومن شر ما يصرح بالنهار ويكمن بالليل، ومن شر ما خلق وضرأ وبرأ، ومن شر إبليس وجنوده، ومن شر كل شيء أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. أعيذكم من شر ما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى، ومن شر ما يبغي في الأرض، ومن شر كل جبار عنيد، ومن شر كل شيطان مريد. بسم الله أصبحنا وأمسينا بالله الذي ليس منه شيء ممتنع، وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام، وبسلطان الله المنيع نهتجب، وبأسمائه الحسنى كلها عائذا من شياطين الأباليسة ومن شر كل معلن أو مصر، ومن شر ما يصرع بالليل ويكمن بالنهار، ومن شر ما يصرع بالنهار ويكمن بالليل، ومن شر ما خلق وضرأ وبرأ، ومن شر إبليس وجنوده، ومن شر إبليس وجنوده، ومن شر إبليس وجنوده، ومن شر كل شيء أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. أعيذكم من شر ما استعاذ منه محمد صلى الله عليه وسلم وموسى وعيسى وإبراهيم الذي وفى، ومن شر ما يبغي في الأرض، ومن شر كل جبار عنيد، ومن شر كل شيطان مريد. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة، ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. أعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافوني إن كنتم مؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. إن الشيطان كان ضعيفا. إن كيد الشيطان كان ضعيفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان إفريت. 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 بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم سحر. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم سحر. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم سحر. بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان يحرق كل شيطان يحرق كل شيطان يحرق كل شيطان يحرق كل
كل شيطان يحرق كل شيطان يحرق كل شيطان بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان نفرين بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان نفرين بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم سحر بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم سحر بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم سحر بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم جن بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم جن بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم سحر بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل خادم سحر بسم الله العظيم الأعظم بسم الله العظيم الأعظم يحرق كل شيطان نفرين. لا بأس طهور إن شاء الله.